السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله غادي نتقاسم معكم بعض المشتريات اللي خديتهم من SHEIN هكذا باش تستافدوا، يعني الحاجة اللي كنتو باغيين تشريوها بالحكم التجربة ديالي. الا كانت هاد الاشياء كاينه في هاد المجموعة اللي تقديت انا، غادي نقول لكم واش عجبتني او ما عجبتنيش وكيفاش وصلت la qualité ديالها. اول الاشياء اللي خدينا هما هاد جوج ديال المخدات، يعني الغلاف ديال الغشا ديال المخدة هو من نوع ديال الساتان. كتعرفوا انهم تيهضروا عليهم بزاف انهم ما تي المهم كيقول لك تنعس على المخدة ديال الساتان مزيانه خوفا على التجاعيد وهذا. المهم حتى حنا بغينا نجربوا هادو جوج. هو الثمن ديالهم كيف كتشوفوا راه خليته لكم، وحتى l'article حتى هو خليته لكم مصور. هادو بالنسبة للمخدات يعني كانوا مزيانين عاديين، ماشي واو ولكن عاديين. بالنسبة لهادو فعلا هادو كانت la qualité ديالهم واعرة. هادو des coussins ديريهم هكا في les fauteuils ولا تعمليهم في الفراش ديالك، زوينين هادو، كانت la qualité ديالهم top. يعني انا هكا غادي نقول لكم الحاجة اللي عجبتني والحاجة اللي كانت عادية او لا كانت فعلا كانت تستحق ان الواحد يشريها. كيف كتشوفوا خديت منهم جوج في الابيض، كانوا زوينين بزاف. داك الثوب ديالهم، داك ال fourrure ديالهم كان زوين. هادي زوينة، هادي حتى هي نقول لكم انها كتصلح بحال قلتوا lave، هذه machine à laver ولكن خاصة ب les pinceaux، يعني كتغسل les pinceaux وكتنشفهم. ماكينة صغيرة. كيف كتشوفوا هذا هو l'article راني خليته لكم، فيه واحد السيليكون لتحت وفيه هذاك الغطاء ديالو. هذوك الغطاء ديالو انا من بعد في اخر النهاية تاع الفيديو غادي نوريكم كيفاش كتغسلوا بها، يعني غادي نوريكم الطريقة كيفاش، بحقاش لانني commandيت واحد les pinceaux غادي نوريكم ملي غنجبد les pinceaux غنوريكم كيفاش كتخدم. مهم غنجربها ان شاء الله، ملي نجربها غنقول لكم واش فعلا كتغسل مزيان وصادقة ولا لا. المهم هذه شفتها وحاولت انا نجربها. نمروا على جانب، غادي نمروا دابا باش نشوفوا حاجة اخرى. بالنسبة لل commande غتلقاوها كل حاجة، كل مرة كنجبد لكم حاجة، ولكن غير ما جبدات يدينا وصافي. كيف كتشوفوا غادي نهضر لكم على كل حاجة. هادو des plateaux غادي نعاود نهضر معاكم عليهم. كاينين des gants هادو ديال المطبخ، كيقول لك انهم ما كيتقطعوش، تنجربهم ونرد عليكم. وهادو بالنسبة للاقدام، يعني اللي كتعمل les crèmes هكا وكدهن بها رجلك وكتلبس هادو مع الصباط ولا مع، مهم باش كي داك القدم كيولي رطب. وعاد خاصة بالنسبة اللي عندهم ديك العظمة الشوكيه، هادو معروفين ديال الماكلة، يعني papier ديال المطبخ. هادو حتى هما خاصين بالاقدام، يعني اللي كيكون عنده مشكل في الاصابع ديالو كيضربوا ليه. هادو عجبوني لانهم بالنسبة للبارا كتشري هادو كتلقاهم غاليين في البارا، هنا بالنسبة لهم كتلقاها اورو، يعني 10 دراهم 11 درهم، شي حاجة رخيصة يعني ما غاليينش بزاف. وهنا خاصك تبقى تقلب باش تلقاهم. هادو بالنسبة لهادشي اللي عنده علاقة بالرجلين، خدينا بزاف les articles زوينين بزاف. المهم هادو هكا باش ما كيضربوش لك الاصابع، اللي عنده الاصابع ديالو كيضربوا وكي مهم انا ما عرفتش بالضبط ولكن commandيتهم، مهم نحتاجهم واحد النهار. هادو معروفين، هادو اللصقه اللي كنلصقوا بها هادوك les ongles، هادوك les faux ongles اللي كنشريو، يعني كتلصقيهم بها. وهادي كانت احسن حاجة في حقيقة، عجبتني بزاف. هادي واحد ال calendrier مهم كتغيري فيها راسك، هي من الخشب من البومبو، زوينة. المهم كديري la date ديالك كل يوم، تحطيها فين ما عجبك في المطبخ. انا خديتها باش نديرها في المطبخ، كتعجبني calendrier هكا كيف كتشوفوا كتبقاو تغيروا. فيها الشهور السنوية. وفيها الايام كيف كتشوفوا كتبقاو تغيروا على حساب النهار ديالكم. وهذا الفيديو هذا راه كان le 13 ديسمبر، انا يلاه ساليت باش نحطو لكم دابا. هادو حتى هما عندهم علاقة حتى هما بالرجلين، يعني ها هما انا غادي نخلي لكم الصورة ديالهم. هادو اللي كيعاني من هذا المشاكل ديال الاقدام راه كاينين في SHEIN بزاف، والاثمنه ديالهم راه جد مناسبه، كيف قلت لكم 11 درهم 12 درهم الاثمنه ديالهم، زوينين بزاف. هنا عاود غادي نوريكم هادو خدينا منهم جوج. انا هذا المقص ديال المطبخ حتى هو زوين، la qualité ديالو كانت top، واعر بزاف، عرفتي ماضي كيقطع مزيان، وحتى باش ملي كتقبطو في يديك وتبدا تقطع يعني ماشي داك النوع اللي كيعواج او لا لا، la qualité ديالو كانت زوينة بزاف. يعني الحاجة اللي قلت لكم زوينة عرفوها انها زوينه، كيف كتشوفوا ملي كتقبطيه فعلا وراه ماضي، يعني حضيو معاه راه ماضي. المقص هذا زوين، هذا فيه الالوان، كاين الاسود كاين ال rose، يعني نتوما ملي تدخلوا l'application اختاروا اللون اللي بغيتو. هادو حتى هما زوينين كيف كتشوفوا، كتقدري تلصقيها في لافابو وتحطي عليها ديك l'éponge اللي كتغسلي بها الماعن هكا باش كتبقى تقطر، اولا كتلصقيهم في البلاكارات، في البيبان ديال البلاكارات كتعلقي فيهم يا اما الغطا ديال الطناجر اولا. مهم عندهم بزاف ديال الاستعمالات زوينين هادو ثلاثة كيف كتشوفوا، كيجيبوا معاهم هذيك اللصقه اللي كتلصق فيهم، زوينين. هادو pratiques. انا لصقتها déjà دابا بعد ما هضرت معكم، لصقتها déjà في لافابو، كتلصق مزيان واخا الماء واخا كلشي ما تتحيدش. لصقت فيها نيت انا l'éponge ديال لافابو ديال الماعن اللي كنغسلو بها، وكتبقى تقطر، يعني ملي كتسالي منها كتبقى تقطر ليك في لافابو هكا باش ما كتبقايش خاصك فين تحطي هذيك l'éponge. وهذه حتى هي باقا ما جربتهاش، هذه gomme كتنقي كيف كتشوفوا، كتنقي الاحذية ديالكم، خاصة الاحذية البيضاء، هذه خاصة بالاحذيه البيضاء، كتنقي بهم هذيك السمال ديالهم البيضاء اللي كيكون ديال البلاستيك، بحال كيف كتشوفوا راه كاينه مبينة في الصورة تما، شكل gomme نيت ميمحات واحد la gomme، ها نتوما قداش راه كبيره. ايوا حتى نجربها ونقول لكم حتى هي النتيجة ديالها واش كانت فعلا كتمسح كتحيد داكشي بحال اللي مصوره. المهم هما الاثمنه ما غاليينش والواحد يجرب، لا صدقات علاش لا. وانتم قولوا لي في التعاليق واش شي حاجة من هذه déjà سبق لكم شريتوها واش صادقة ولا ما صادقاش. هادو منهم بزاف هادوك ديال الرياضة اولا قلنا ديال الرجلين الاقدام، خدينا منهم بزاف. هادو معلقات زوينين، هادو qualité ديالهم زوينة فعلا، هادو خدمت بيهم غسلتهم وكل شيء بقى اللون ديالهم هو هذا كيف كتشوفوا، اربعة بهذاك الثمن اللي كتشوفوا، يعني الثمن ديالهم جد مناسب والشكل ديالهم زوين بزاف. يعني هادو حتى هما مزيانين، كنعطيهم 10 على 10، la qualité ديالهم زوينة كيف شفتهم كيف وصلوا، الشكل ديالهم زوين. دابا نمروا لحاجة اخرى عاود نشوف شنو غادي نخرجوا من هذيك ال sachet. هادو منهم جوج، كنت commandيت جوج كيف كتشوفوا، هادو كيصلحوا هكا الماكله، كتحطي عليهم الماكله، المهم يعني papier cuisson صافي، تقدري طيبيه تعمليه كيدخل حتى للفرن هذاك. وهذه حتى هي كانت فعلا كانت رائعة هذه. هادو كلهم ادوات الخاصين بالحواجب، يعني اللي كينقي الحواجب ديالو راسو في الدار فيهم. شوفوا هذاك الشيء كامل الثمن ديالهم راه حتى هو مبين ليكم، شوفوا شحال فيهم من حاجة وفعلا ماضيين، يعني كلشي تما كلشي، اي حاجة جربتها فعلا كتخدم، يعني اي حاجة جربتيها كتخدم فعلا، يعني ماشي غير ديكور لا، يعني كتستافدي منها. عرفتوا هذا المقص ماضي حاد جدا كيف كيقولوا. وعاد حتى هو كاين ال pince كيف كتشوفوا حتى هو ديال الحجبان معاهم، كلشي كلشي، يعني هذيك ال trousse فيها كل ما يحتاج اي واحد باش يصوب ولا يقاد الحواجب ديالو راسو، ما يحتاج حتى شي واحد، وبسرعه. يعني مثلا الا كنتي زربانه دغيا كيخدموا لك. هادو كنت commandيتهم السروال ديال بنتي، مثلا لا كانوا بحال دابا الوليدات ديالكم كيكون عندهم شوية المحزم ديالهم ضعيف، واخا ما كيبغيوش بعض المرات يلبسوا السمطه. شوفوا هادو كيكونوا زوينين، راهم مصورين، ولكن انا commandيت غير وحده، يعني وحده، يعني sachet واحد كتجي فيه غير وحده. يعني الا بغيتي تعملي من جوج ديال الجناب ديال السروال خاصك تاخدي جوج من هادو. انا خديت غير وحده، حتى المرة الماجيه ون commander الثانيه. كيف كتشوفوا راه هكاك مصوره، كيف كتشوفوها في الصورة هكاك كتصاوب، كتلصق في السروال وهكا كتجمعي السروال باش ما يبقاش يجيك واسع او لا ينزل عليك، في بلاصة ما تعملي السمطه ولا الحزام اللي كنعرفوا دائما. مهم هادو خصهم يكونوا جوج، لا بغيتي تقبطي من هاد الجهة وهادي. انا كان خصني ن commander جوج، commandيت غير وحده. هادو كيف كتشوفوهم راهما في الصوره، راه معروف الدور ديالهم، تيفرقوا شوية الاصابع. هادي واحد السنيسله، هادي كانت عجبات بنتي و commandاتها، ولكن ما ننصحكمش بها. هذاك ال pendentif بقى مزيان، ولكن السلسلة دغيا حمارت، يعني تغير ليها اللون بسرعه، اسبوع تبدل ليها اللون. بقات لابسه اسبوع، هي عجباتها، ولكن السلسلة صافي رميناها دغيا وبقى هذاك ال pendentif. يعني بالنسبة لهذا الشيء ما نظنش، ما كنصحش به، لانه ما تيكونش فيه la qualité زوينه. المهم جربناه وصافي. هادو معروفين، هما الشكل ديالهم كيبينهم، خاصين ب les foulards، كتعلقي فيهم les foulards ديالك هكا ولا les cravates بالنسبة للرجال في البلاكار. هادو les plateaux اللي وريتكم قبيلة في بداية الفيديو، خديت منهم جوج، ولكن انا كنت كنتخيلهم كبر من هكا. انا خديت ال L وال L عطاني هذاك القياس، ولكن مهم استفدت منهم. هاد les pinces راه معروفين، حتى هو هذا la qualité ديالو زوينه. هذاك ال pince اللي وريتكم، هادو حتى هما راكم عارفينهم، يعني حتى هما فيهم paquet واحد، شوفوا شحال فيه من واحد. هادو خاصين بالكراسه ولا الطبله، كتعملي ديك الجلدة من التحت باش ما كيبقاش داك الصداع، وملي كتجري الطبلة كتجيك ساهله. وهاد البزيطيم هذا انا كنت كنتخيلو كبير، ولكن هو راه تيبان في الحقيقة في الصورة انه صغير. مني وصلني صغير، ولكن ماشي صغير، يعني انا الشكل تخيلته كبر من هذا. انا تنوريكم البسطام الاخر اللي خديت، البسطام الاخر جا القياس اللي تخيلت، ولكن هذا كان صغيور ولكن زوين وحلو، pratique، كيتحل دغيا كيتسد دغيا، كتقدري تعملي فيه كيف كتشوفي الوريقات ديالك. اللون ديالو احمر كيف في الصورة كيف هو. هذا حتى هو كان زوين بزاف كيف كتشوفوا. هذا ميزان الحرارة اللي كتستعمليه في المطبخ، راه هو راه تما غير واحد، تما كيبانوا لكم جوج ولكن هو غير واحد. ما ديروش بحالي انا فاش خديتو كان كيسحب لي تما كاينين جوج ديال ميزان الحراره، ولكن هو راه غير في ال paquet ديالو كيبان انهم جوج وهو راه غير واحد. انا هنا بغيت نشعلو ما خدمليش، ولكن من بعد يعني بحال سخن، بقينا كنضغطو مزيان وهو يخدم معنا. يعني هذا حتى هو زوين بزاف، ها هو شعل، شفتو. هذا معروف هذا للناس اللي كيطيبوا في المطبخ وكيعملوا la pâtisserie، راه كيستعملوه باش كيعرفوا درجه الحرارة ديال المهم الصلصات اللي كيكونوا موجودين. هذا كانت commandاتو بنتي، ولكن في حقيقة هو هاد l'éponge هادي كيف كتشوفوها هي رطبه بزاف، يعني فيها واحد الرطوبيه زوينه، قال لك كتحيد الاوساخ كيف كتشوفوا بسهوله. المهم انا مني جربتها، حنا الكيس ديالنا راه غني عن التعريف، ما نقدروش نعوضوا حتى شي حاجة بالكيس ديالنا. الكيس ديالنا هو اللي تيحيد لينا هذاك القشره الميته، يعني حنا ملي تنبغيو نحكو كنستعملوا الكيس، معروفة هذه القضيه. مهم كانت غير جربتو صافي، ولكن انا بان ليا ماشي pratique. هذه واحد الحزام كيف كتشوفوا حتى هو commandيناه، راه هو الشكل ديالو هو زوين، وصل زوين كيف كتشوفوه في الصوره، راه هو هذا. مهم كتغيري نتيا العبار ديالك كيف بغيتي، ولكن قبل ما كتاخدي كتعبري الحزام ديالك، عاد كتصيفطي لهم باش كيجيبوه لك قريب ليك، يعني ما يكونش كبر منك وما يكونش صغير عليك. هادو حتى هما commandيتهم، بانوا ليا ديال les gâteaux بحال ستيلو، قال لك كتقدري تكتبي بهم، تعمريهم بالشوكولا وكتكتبي. هو paquet واحد راه فيه ثلاثة كيف كتشوفوا، وكل واحد من هادوك les stylos اللي تما، اولا نقدروا نسميوهم seringues ولا ما عرفتش كيفاش غنسميوهم، فيهم معاهم هادوك اللي كيغيروا الشكل ديال الحلوة ملي غادي تخرج، ماشي الحلوه، يعني هذيك الصلصه اللي غتخرجي ديال الشوكولات. مهم نجربهم ونرد عليكم واش كانوا pratiques ولا لا. هذا كان زوين بزاف. هادو خديت هادو ديال معروفين ديال ال passeport، paquet واحد فيه جوج، شفتو بثمن، راه شفتو الثمن ديالو 2 الاورو. الثمن ديالهم كان زوين بزاف، وكيف كتشوفوا la qualité اللي كتشوفوها في الصورة هي اللي وصلت، فعلا زوينين بزاف هادو. المهم هكا بغيتو تغطيو ال passeport ديالكم اولا تخليوه، المهم كفكرة راه زوينه. هادو معروفين ديال الرياضه، كتكوني جالسة كتحيدي anti-stress تبقاي هكا، زوينين بزاف، la qualité ديالهم زوينه. هادو commandيت منهم جوج ووصلوا كيف في الصورة كيف هما، فعلا زوينين بزاف. هكا كتجلسي في اي بلاصه، كتبقاي جالسة au même temps كتفرجي وكتعملي شوية د الرياضة للاصابع ديالك واليدين، هادو زوينين بزاف. هادو حتى هما معطرين، كتعمليهم في البلاكار كيف كتشوفي، كتحطيهم في البلاكار كتلقوا ريحه زوينه. وفعلا مني حليناهم هكا غير une fois حلينا عليهم شوية بدات كتخرج الرائحة ديالهم، حتى هما زوينين، فيهم بزاف ديال النكهات. راهما paquet واحد كيجيو فيه هادوك خمسة كيف كتشوفوا. الثمن ديالهم راه حتى هو مبين. انا حاولت كل حاجة خديتها نخلي لكم الرابط ديالها والصورة ديالها، ماشي الرابط عفوا، غير الصورة ديالها، باش لا بغيتوها نتوما تاخذوا الاسم ديالها وتبحثوا عليها غادي تلقاوها مباشرة في l'application ديال Shein. هادو حتى هما كنت كنشوفهم بزاف وكنت دائما باغية نشريهم، وهاد المرة مني تحت لي الفرصة انني ندير هاد ال commande درتهم ووصلوني زوينين بزاف. ما عقلتش شحال وحده، المهم داكشي اللي مصور هو اللي كاين. ستيلو ديالهم في الابيض باش كيكتب عليهم، حتى هما هادو زوينين بزاف كيف كتشوفوا. ها هما يعني ستيلو ديالهم حتى هو راه كيكتب، راني جربته حتى هما كانوا زوينين. يعني الحمد لله الحاجة اللي وصينا عليها والشكل ديالها كيف شفناها كيف وصلت، ما عدا كيف قلت لكم هذاك البسطام اللي كنت تخيلته انا كبير شويه، ولكن راه فعلا القياسات وكل شيء كيكون مكتوب، غير حنا بعض المرات ما كنردوش البال. هادو حتى هما هاد الجوارب هادو ديال السيليكون، هادو راهم معروفين، كتعملي الماسك في رجليك وكتلبسيهم باش كيرطبوا لك الرجلين، راه معروفين هادو حتى هما، راه كيديروهم دابا في ملي كتمشي تعملي pédicure ولا شي حاجة راه كيلبسوهم لك، واحد ياخذهم من راسو يدهن رجليه ويلبسهم، راهم pratiques دغيا تيتلبسوا. انا غادي نوريكم هذوك les masques راه كيتباعوا عندنا ديال الرجلين، انا غادي نوريهم لكم، راه كيتباعوا عند المحلات ديال المحلات الاسيويين اللي عندنا هنا في المغرب راه كاينين. خذ داك الماسك دهن به رجليك ولبسي هادو ولا لا ورطبي لي دوك الرجيلات. هادو هما les masques، انا غنوريهم لك، شفتوهم؟ هادو هما les masques كتديري على رجليك وعاد كتلبسي هادوك، شفتوا؟ اذا نحاولوا لا تحت لكم الفرصة خذوهم راهم زوينين فعلا. هذا كان زوين وكيتلبس كيف قلت لكم بسهوله. بالنسبة للعبارات ديالو راه كاينين، يعني كتاخذي على قياس ديال رجليك، زوينين هادو. هانتوما انا ضحكوني بزاف، عجبوني، بقيت كنضحك ملي قبضتهم. هذاك الشكل ديالهم رطيطب وزويونين. هادو كيف قلت لكم راه خديت منهم جوج، انا غنوريكم الثانية هكا كتوصل، زوينين حتى هادو. وهذا الحامل ديال التليفون هذا باش زعما تصوري به وداكشي، هذا la qualité ديالو ما عجبتنيش بزاف، جاني ضعيف بالمقارنة مع الهاتف اللي عندي. يعني كيف كتشوفوها هو كيوقف وعاملين لك انك مثلا كتبغي تصوري كتلصقيه كيف كيبان لكم في الصورة فين ما لصقتي، يعني مثلا تكوني بغيتي تصوري تلصقيه هكاك في شي grillage ولا في شي بلاصة، هو راه pratique فعلا داكشي اللي مرسوم راه كيديرو، ولكن انا جاني ضعيف la qualité ديالو كيف كتشوفوها نتوما. رجليه يعني هو شكلا بان ليا انا ما صحيحش بالمقارنة مع الهاتف ديالي، يعني الهاتف شوية قاصح وكبير شوية، مني كنوضع فيه الهاتف كيميلو كيطيح، ولكن كنقدر نوقفو، غير هو كيف قلت لكم ماشي la qualité ديالو واعرة، يعني نقدروا نعوضوه بشي حاجة ما احسن من هذاك. وهادو فعلا كانت فيهم كيف شفتهم في الصورة كيف وصلوا. انا عاود جبت لكم دوك المعلقات حداهم باش تشوفوا اللون ديالهم، راهم بحال بحال. هادو بجوج راه الثمن ديالهم كيف كتشوفوا فعلا صادقين واعرين، صدقوا ليا فني. هاد السكين هذا كيف كتشوفوا la qualité ديالو، وحتى هذه اللي كتهز الكاطو راه حتى هي au même temps راه كتحمل ال gâteau au même temps راها حتى هي سكين تقطعي بها وتهزي بها. هادو كيجيو بجوج في مرة، والمعلقات كيجيو بوحدهم، راني وريتكم المعلقات بوحدهم كيجيو 4 المعلقات، وهادو كيجيو بجوجهم. الثمن ديالهم جد مناسب و la qualité ديالهم كنقول لكم top top top، يعني الحاجة اللي زوينة انا كنصحكم بها. هادو لا صادفتهم غير خذوهم، وانا خدمت بهم وغسلتهم كيف قلت لكم، حتى المعلقات خدمت بهم وغسلتهم وما وقع لهم حتى شي حاجة، كيرجعوا. كيلمعوا بحال اللي يلاه خديتهم اول مره. ها انتم المعلقات عاودت وريتهم لكم باش تشوفوا اللون ديالهم، راه هما بحال بحال، ما كاين حتى فرق. وهنا خديت هاد ال moule اللي باش نجرب به حتى انا هاد الشوكولاتة ديال دبي. المهم خديته ماشي بالضرورة غير شوكولاتة دبي، اي نوع الشوكولاتة تقدري تحضريها فيه. كيف كتشوفوا حتى تحلية صغيرة راه تجي فيه، الثمن ديالو حتى هو كان جد مناسب. هادي كانت فعلا جربتها وصدقات واعرة بزاف. هادي راكم عارفينها XO، اللعبة اللي كلشي كيلعبها ملي كنا صغار وحنا تنحماقوا عليها. فعلا هادي يعني انا كيعجبوني هاد les jeux de société، كنشري منهم بزاف، يعني فيما كتتاح لي الفرصة كنشري. يعني كاع الالعاب تقريبا اللي كتلقاهم في التليفون ولا كنا كنلعبوهم حنا صغار، ملي كنلقاهم كيتباعوا كنشريهم. ما كنبغيش نلعبهم في التليفون ولا ما كنبغيش نلعبهم في شي حاجة في شكل اخر، كنحاول انني نلعبهم هكا بحال شكل داما، عندي شطرنج، عندي المهم جميع الالعاب انا كنشريهم كيف قلت لكم. وكانت بقات لي هادي، انا شريتها دابا، شوفوا انا غادي نلعب وراه فنه واعرة بزاف. يعني الواحد كيغير شوية باش ما يبقاش قابض داك التليفون ولا كيتفرج ولا هكا، حتى الوليدات تحاولوا تشغلوهم بهذا الشيء. فعلا راه زوينة بزاف، la qualité ديالها top. يعني واللي زوين فيها انها pratique، تهزيها معاك فين ما بغيتي، في ساكك كتدخل فيه، في الساك كتدخل، تكوني ماشية فين ما مشيتي كتملي وتجبدي تقول لهم اجي نلعبوا. فعلا زوينة واللي لعبها معايا كتعجبو. يعني في الاول ملي شافوني كومونديت قالوا لي شنو هادي لاش، قلت لهم انتم تعرفوا لاش، مني شافوها والله لا كلشي بدا كيلعب بها. فعلا زوينة. ها انتم انا خسرت. فعلا زوينة كانت. بالنسبة للبزيطمات هذا هو اللي خديت كيف كتشوفوا les porte-monnaie، وهذا الثاني جاني كبير، هذا كان كبير مزيان وهذا كان صغيور. يعني انا كنت كنتخيلو قد الاخر، ولكن في الحقيقة ملي جيت نشوف مزيان ملي كان كل واحد مختلف على الثاني، هذا كبير وهذا متوسط، ولكن بجوج la qualité ديالهم كانت زوينة بزاف. هادو des accessoires، انا كيف قلت لكم les accessoires ما كنصحش بهم، لاني من تجربه ديال السلسلة هادو باقا ما عرفتش واش صدقوا ولا ما صدقوش. المهم باقا ما تجربوش لان ما قاسهم لا ما لا عرق لا حتى شي حاجة. ولكن السلسلة كيف قلت لكم لانها كتلبس في العنق وبقات واحد الاسبوع في العنق، داك دغيا قلت لكم تبدل ليها اللون ولات حمراء. هادو في la qualité ديالهم كتبان زوينة. هادو ما عرفتش كيفاش ما تحطليش الصورة ديالهم. مهم انا غادي مهم راه الشكل ديالهم راه باين، تدخلوا وشوفوهم، وشوفوا التعاليق ديالهم واش انهم كيصدقوا ولا لا. مروا دابا المكياج، خدينا هاد la marque ديال Sheglam. هنا كاينين les fards à joues كيف كتشوفوا، الالوان ديالهم مختلفة، وكاينين les bronzeurs. انا خليت لكم الصورة ديالهم تما. وهادو les anti-cernes هنايا، وعاد كاين واحد contouring انا غادي نوريه لكم حتى هو بعد ما غنحلو، هو هذا غنحلو غادي نوريه لكم. هادو راه معروفة هاد la marque، نتوما راكم غتكونوا كتسمعوا بها، هادي كيشكروها بزاف. انتم كيف غتشوفوا انه عنده جوج ديال الرؤوس، واحد foncé والاخر clair. ها انتم راه هو هذا اللي عندكم في الصورة، هذا زوين بزاف كيشكروه، هذا اللي foncé، ومن الجهة الاخرى فيها ال clair. يعني اللوان اللي كيبانوا لكم في الصورة هما اللي كاينين فيه بالضبط. هذا تتحدوا به الوجه ديالكم وصافي. ودابا غادي نشوفوا هاد المجموعة ديال les pinceaux حتى هي. كتجي في واحد ال sachet ديالها. هانتوما كيجيو مع هادو معروفين، وهما هادو les pinceaux مجموعة كاملة في هاد ال sachet باش تقدروا تجمعوهم فيهم، ولا بغيتو تعملوهم في ال trousse ديالكم راه كيجيو ساهلين باش كتهزوهم معاكم الا كنتو مسافرين ولا هذا، وخفافين هما كثار ومع ذلك ما كيبانوش كثارين. ها نتوما الثمن ديالهم راه هو كيف كتشوفوه باين، هما رطبين. ها نتوما الشكل ديالهم. وهذه كيف كتشوفوا هذه واحد العلب كيجيو فيها ثلاثة تقريبا، كتجمعوا فيهم هاد les éponges ديالكم باش كيبقاو نقيين وما كيتوسخوش. حتى هي راه كاينه في ال site ديالهم، كاينين فيها ثلاثة تقريبا، كتجمعي فيها بحال هكا وكتبقاي محافظة على هاد les accessoires ديالك ديال باش هكا باش ما كيعمروش بالوسخ وكيبقاو نقيين. ها نتوما حتى ساهلين حتى في السفر مثلا بغيتي تديهم معاك بهاد الطريقة تقدري تعملي فيها حتى القطان وداكشي، زوينين هادو بزاف. ودابا كنتمنى ان نكون فدتكم وانكم تكونوا استفدتيو هكا باش نتوما الا بغيتو ديروا شي commande تعرفوا شنو تختاروا. ودابا غادي نوريكم هاد l'appareil بعد ما حلينا les pinceaux، غنوريكم كيفاش كتجي. هي كتعملوا هكا les pinceaux كتدخلهم بالمقلوب بهاد الطريقة، غادي نوريكم صافي. وكتكونوا déjà عملتوا الماء و le gel nettoyant ديال الوجه ديالكم. هانتوما كاين هادي ديال السيليكون، هادي راه حتى هي كتغسلهم، هي اللي كتغسلهم من التحت ملي كيبداو يدوروا كيبداو يتغسلوا تما كيتحركوا صافي. كتلصقوا بهاد الطريقة وكتسدوا عليهم صافي، وكتخدموا ال prise صافي، وكتخليهم كيتنقاو هكا، كتخدموا كتوركوا على ديك start وصافي، كيبداو يتغسلوا كيتصبنوا مع راسهم تيخرجوا هما هادوك. ومني كتغسليهم كتحطيهم بهاد الطريقة بحال هكا، كتخليهم حتى كي يرجعوا ينشفوا ليك. كنتمنى نكون فدتكم وكل الفيديو عجبكم، وما تنساوش بارطاجيو هكذا باش تعمل فائدة للجميع، وما تنساوناش من اللايكات ديالكم. دابا بقى لي نقول لكم الى اللقاء، مع السلامة.